لا ثمن تمر ما اعرفك تريد. على راسي يا بعد قلبي. اعرفك لو تحط على اسمك الثام. 5000 دينار. بلاش عمي. 5000 دينار. شنو اللون القطعة هذا؟ البرده المي الذهب، العرض مالها 4 فدوى الله. شوية بالي بيش القطعة؟ 5000 دينار بس. والالوان الموجودة خير من الله. يعني ما خير في من ما الله في. الالوان. انت وينك ابو الكاميرا خالد؟ تعال شوف، تعال عيني على 5000 دينار. وهذا بس باع العرض فقط الألوان اليوم عمي. والترتيبات. با استاذي عم العرض فقط وداخل اليوم. الفرعين اليوم ايش قد بالشهر؟ يوم 31 12. 31 12 باقين الساعة ب2 بالليل اليوم، والمحل كله بيع عروض. كله بيع عروض. تعالوا اهلا وسهلا. كله بيع قطعه ب 5000 في مال الله. ابو المختلف. عمي. ابو الراقي. داخل. ابو الجديد. داخل فرع. شنو هاي؟ بعد جمال الجبة إيه. الحلوة المرتبة على 15000 دينار. بيش؟ على 15000 دينار بس. حجي بعد ترتيبات. عمي كله جديد خالي، كله جديد. شنو هاي؟ بس بقى. حج العالم تبيع ب 30 35، احنا مو هيك عمي، ب 15000. ب 15000 دينار. تعال عيوني. سيد تعال عرض يوم سيد. تعال قلبه، تعال تعال سيد. أخوي. بس سيد سولف لي. بعد شوف الجمال يا الله. باع السبورت. في الدول باع. الله. باع عمي، باع اغشك اخوي. لا والله ما تغشني. تعال عمي. والله ما تغشني وما تغشهن. باع. ما تغشني وما تغشهن. وعنده هذن هناك. خلاص طالعين بالتصوير دي بالك. بس ارجع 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 ثواني. ثواني شوفتك احسب وعدي. فدوى الله شنو؟ هذا طبعا احنا لازم نبيع عن سعره ب 40 و35، بس راح اسعركم اياه اليوم لان اليوم مفتحين جدا. اليوم 25000. بس. هذن على 25000. ذن البلستان على 25000. ذن على 15000. على 15000 دينار. تعال. ذن كلهن على 15000. على 15000 دينار. تعال بولي بعد السحابة لويز فيتون بوي، بعد الجمال وبعد الترتيب. بعد جمال وبعد دلال. فقط ب 15000 دينار. والله عم ببلاش. والكميات والنقشات الموجودة والله عم والأمور ببلاش. والترتيبات ب والله ردن 15000 ردن. دينار. وداخل والله يا فرع ردن. داخل فرع البنوك فقط. الطابق الثاني، الطابق الثاني. فدوى الله. بعد الجمال بعد الشغل بعد الترتيب. وعلى ناقة خالو. تعال عيوني. هسه هذا على ايش قد هذا قلنا؟ قلنا على 25. البلستانات على 25000. هن سعرهن، سعرهن هن يسوون اكثر من 25000. فهذا هسه العرض هذا اليوم. تعالوا اهلا وسهلا بكم، باقين الساعة بالثنتين بالليل. وانا المحاسب اليوم موجود هنا. انت راح تحاسب على ما الجبل. طيح ربع ولا. شيل هاي سيد هاني. تعال عيون المقرنصات عليهن عروض اليوم، هذا العرض ترى بس اليوم. بس يعني اليوم. لازم تلحقين يوم وتجين. لا بس تجي ما اليوم. لحقت. ماكو لا تجي حكي. عندي شغل، لا تقول لي طالع انا ما علي. حج هذا هاي يلا. اليوم جد بالشهر 31 12 12 2025. الساعة ب2 بالليل على 20000 دينار. أبو عرض 25. فقط يوم. بيش صار؟ ب 20000 دينار عمو. بعد جمال. تعال هذا اربع قطع. شنو هذا الأربع بعد قطع؟ شنو؟ جمال، بعد اثنين جوخات وكوشه وهاي النزله مالته. ترتيبات. القديفه بيش نبيعها هذا؟ ب 20؟ ب 20 ها؟ راح يصير فقط ب 15000 دينار. فدوى هذا الله على بعد 15,000 جمال دينار. مالته فدوى العلي. وعندنا هذا هم على 15000 دينار. هم 15 سيد. خلي العالم تاخذ. سيد. والكميات الموجودة. سيد. صورني. سيد. صورني. طحنت الخواطر سيد. صورني خالد. دمرت الحكي سيد. الكميات الموجودة خير من الله، باقين الساعة ب2 بالليل وهذا العرض فقط اليوم. لا ثمن تمر. ما اعرفك شريك. لا. من 30000 بويه. ماكو ب 30. ليش؟ اليوم راس السنة، اليوم نريد نونسكم عمي. تعال. عم والله بعناها ب 30. لا تروحون لا منا ولا منا. والله بعناها ب عمي. 30. سعر القطعة اليوم ب 10000 دينار. قطعه ب 10000. ب 10000 دينار، وهذا العرض باقي للساعة ب2 بالليل. هسه احنا ليش الساعة؟ بلاش. هسه احنا حاليا ب 9:30. بلاش 9:30 احنا. عرض باقي للثنتين بالليل. 2 بالليل، لا تقولوا ما لحقت 2 بالثنتين. بلاش بلاش. الزوج ب 20000 القطعة. 10000 دينار. ب 10000. القطعة ذني راح نبيع لكم اياها بيش؟ ليش؟ بعد ثلاث قطع لهم قطع. ثلاث قطع ذني ثلاث قطع سيد، ذني ثلاث قطع. وين ثلاث قطع؟ الثلاث قطع على 25000. 25,000. موجودات ذني فقط داخل فرع البنوك الثلاث قطع، القطعتين موجودات داخل الفرعين. تحياتنا لكم. في مال الله. تعالوا اليوم طحن الاسعار والخواطر. يا الله اللهم صل على محمد وال محمد. شنو؟ ليش؟ اليوم باقي لي الساعة ب2 بالليل. ليش؟ على العروض ب 1500. ب 1500. تعال باع الجمال، باع المقدف، باع فدوى الشغل، باع الله الترتيب. والعطيته. باع الورده. تعال وين هذا ابو الورده؟ هذا ابو الورده، هذا ابو الورده. هذا ابو الورده ابوي، هاي الورده. البوهيمي الكميات الموجودة خير من الله، سعر المتر بس ب 2.5، ابو 5000 نص السعر. سيد مو سيد. 2.5. خلي العالم سيد طحن الخواطر يا سيد. هذا العرض اليوم باقي ترى اليوم بالساعة سيد طحن الخواطر، هاي طحن الخواطر. كامل مفرش تخم كامل اليوم تعال خذيه ب 15000 دينار. لا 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 سيد مو هي سيد. 15000 لحقوا تعالوا. 15. بيش كوشات؟ 2 و5. ب 2000 اليوم. لحقوا تعالوا عمي. ب 2000. هاي عندنا هنا بيش هاي؟ خذها طبية. بيش؟ 13. 13. 13؟ 10. لا 7000 دينار. لحقوا. وهاي السفرة عندنا 2 ب 5000. 2 ب 5000. قطعه ب 3، 2 ب 5. اليوم طحن للاسعار والخواطر. دمرت الحكي، انت خربت الحكي انت. والحسين استغل اليوم وتعال. والحسين انت اليوم بابا نويل طالع. 2 بالليل. تحياتي لكم، ثم الله. سيد هاني، سيد هاني، وينك؟ جاي تسوي؟ اليوم راح ابيع لهم جبب، انا اليوم راح اوقف على الجبه. انت اليوم تاكل على الجبه؟ تعال، اليوم انا واقف على الجبه هنا. لحد الساعة يا ساعة، لحد يا ساعة باقي؟ راح اطحن الاسعار طحن، انتظر المقطع. لحد يا ساعة باقي؟ لحد الساعة ب2. لحد الساعة ب2. الجبب توفر. سيد هاني قام يشتغل ويصفط الجباب والترتيبات. فقط نوعية واحده. نوعية واحدة. تعال فرع البنوك، لحقوا، تعال قبل ما انزل المقطع، والمقطع فوقه شوف سمعت ها هاي. ايه، في مال لا. وانا المحاسب هنا. هنا راح يحاسب سيد هاني. شنو عمي؟ عمي ورد ورده ب 2000 دينار، عمو ماكو بس يمنا ب 2000 دينار. بس خله لحق عليه. اليوم ب 2000 ب 2000. انا قوة جاي لحق عليه. ب 2000 شوف power. الظهر قلت. قلت ما يعبر ماء. الجمال. ما يعبر ماء مو السعر بيش؟ ب 2000 دينار. طيب 2000 دينار اذا باع لك اياها ابو الجمله 2000 تجي تاخذين مني ماكو. ببلاش. وهذا العرض بس فقط يمنا. اليوم يا يوم احنا يوم الاربعاء. يوم 31 12 2026 25. وهاي هاي هاي مالتك. هذا 26. مالتك. وانا بمجال. يموي يو، شنو هاي؟ طق النفاخه يا طق الاسعار داخل cosmetic طشر الك. بلف. ها هاي كلها بلف. شنو هذا؟ قطعة بلف. بيش؟ ب3. مو يمنا. بلف بلف. ها شنو بيش هالكسونه؟ هاي ب3. بلف. بلف يابا. 1000 دينار. بلف. انا شاري بيع. بلف بلف. بيش هذا ال package؟ هاي ب13. 13. إيه. ب8. ها ب 8000 لحد هناك ب8. هذا شو وينه؟ بس قل لي وينه، بس قل لي. وهذا العرض حدد هذا لهم. العرض فقط اليوم. حلو. يا يوم الاربعاء. حدد لهم ذني package بس. هذا عين ذن. ذني هذني بيش؟ يا 15. مو يا يمنا. اول. مو يمنا. قلت 8 انتهت بعد. انتهت. قلت 8. 8. هذا بيش هذا؟ بيش؟ ب4. هذا بيش؟ ب4. ب4، نص ال4. ب 2000 دينار. ب 2000 دينار. 2000 دينار عمي، اليوم يعني طيح هذا كله. 2000 دينار. ب 2000 دينار عمي، شوف. بمجال. اما الشعب لا حد لا حد يحكي مزاج. اليوم طاح الاسعار وكل اليوم. شوف. كل عروض وما بي الحين اصور، يعني صورت هواي. وتعال اليوم واللي ما عمل. يعني هجمه طق النفاخ ندالك. يلا اللهم صل على محمد وال محمد. 3 ب4 اليارد. ابو ال 40 وابو ال 35. اطبق لي. فقط ب 25000. اولي 25000 ها. بمجازي. اموت 25000. الكلاودي المخمل الظهر مالته كابوس شرشوبه من الجهتين. سعر القطعه. العرض هذا فقط اليوم، يوم شنو بالشهر؟ يوم كم بالشهر؟ يوم 31. 31 نهاية سنة، باقين الساعة ب2 بالليل. ان شاء الله سنه خير عمي. المحلات اثنينهن داخل الفرعين بيهن عروض. دق عروض. دق دق عمي. كان كله داخل الفرعين. حلو. يعني سيد باقي 25 26، سيد باقي 25 26 باقي. اي باقين، اي من 25 26. 6 ساعات. عمي سنة كاملة. يلا عمي لحقوا تعالوا، باقين الساعة ب2 بالليل والساعة سوينا ب 25000 اليوم، اسعار طحن. بس وأنا بمجاز. يمي عم الحرير اثنين ها يابا. 10000. نعلم ليش؟ ب 10000. ليش؟ لا اله الا الله، 10000 دينار الحرير 2 في 3 الياردة. عم اليوم طحن الاسعار والخواطر والامه العربيه. يوي. بابا بيش؟ شحالاتك؟ 10. 10000. 10000 دينار. انا بمجازي. يمه. مجازي اليوم رايق لك. اجي.